السلام عليكم زبائننا الكرام، الحمد لله تم وصول وجبة جديدة من القلاية هوائية الصحية ذات 6.5 لترات، ما شاء الله كلش حلوة، التي تجي بشاشة touch screen digital ونقدر نتحكم بالبرامج، بها برامج جاهزة: جناح دجاج، لحم أحمر، روبيان، finger، وعندنا شوي الكيك وبطاطس، ونقدر نتحكم بدرجة الحرارة ونتحكم بالوقت. شوف الحجم ما شاء الله 6.5 لترات، وإضاءة داخلية ما شاء الله.